يا طه. طه طه ولا يا طه يا واد. مين؟ انت فين يا واد؟ مرمي جوه الدولاب. بتهبب ايه جوه الدولاب؟ بقالك يومين جوه الدولاب. قاعد بقالي يومين ماسك السم والفار مش عايز يجي. فار ايه يا ولا؟ ابو عباس وولاده بيضربوا ابوك بره في الصاله. ما تدخليهم الصالون. بقول لك بيضربوه. بيطحنوه. يا لهوي. يعني ايه يضرب ابويا وانا عايش؟ ليه؟ مخلف سوسن؟ ازاي الحال؟ مبسوط دلوقتي؟ عاجبك المرمطه اللي انت مرمطها لنا في الويك اند دي؟ الويك اند اللي فات خناقه مع عبده الحرامي، والويك اند ده مع ابو عباس. ناوي تعمل ايه الويك اند الجاي؟ ها؟ سوري يا ابو عباس، سوري، العتاب مع ابويا خدني. ما سالتكش تشرب ايه؟ الشاي يا امي للرجاله. شاي. فتله كشري اللي انت عايزه. احنا مش جايين نتضايف، طب ممكن اعرف سبب الزياره ايه؟ احنا جايين ندغدغها فوق دماغ ابوك. انت عملت ايه يابا؟ عملت ايه؟ وبعدين يا ابو عباس هو انت غريب؟ ده احنا اهل من زمان، وانت عارف ابويا اعصابه تعبت من ساعه ما رفضوه من الشغل. انا ما اترفدتش، انا طلعت عماش مبكر. هو عماشي، الموضوع واضح. اسمعني يا طه، اصلك انت مش فاهم حاجه، احنا مش خبقات في الحته دي. الراجل ده هو واولاده عمالين يلسنوا على امك في الراحه والجايه. لحظه واحده، الكلام ده حصل يا ابو عباس؟ حصل ايه؟ الواد ابنك ابن الحيوان ده عكس ماما. ودي سحنه برضه حد يبص لها؟ اخس عليك خسع، ما عندكش نظر. دي الازاريطه كلها ياما اتكلمت في شرفي. بس كفايه بقى، انا مش قادر استحمل. لا انزل اقطعك انت واولادك. ايه؟ مش هعرف احمي بيتي ولا ايه؟ انا شايف يابا ان البرمجه دي ممكن وانت على البحر قاعد في الجنينه، لكن كده لا. يابا ارحمنا، ده احنا بنتعلق اكتر ما بنستحمى. مالك؟ انت مش امبارح طلبت مني 20 جنيه وكنت هتود عشان تاخدهم؟ انا هديهم لك وتضرب الراجل ده على قفاه. طب انا هقول لك، خد انت 45 جنيه وتبرى مني، ابوس ايدك. اسمع يا طه، امر يا معلم. انا هديك 60 جنيه وتيجي تشهد على ابوك في الاسم. لا يا ابو عباس، لا، مش انا الشخص الحقير اللي انت بتتكلم عنه. خلاص 80 جنيه. يا ابو عباس انت بتكلمني في اب، احنا بنتكلم في خروف. 90 يا عم 90 ايه؟ ما بيعش ابويا بفلوس الدنيا. اصمد. ولا بكنوز الدنيا، ضحي بابويا، ده انا معاشره فوق 12 سنه دلوقتي. 100 جنيه وده اخر كلام عندنا. طالما اخر كلام يبقى الصح يتقال بقى 150، وابلغ عليه هو وامي بيبيعوا بانجو وانا عارف مكانه فين. السجن للرجاله يا ابو طه. مساء الخير عميلنا العزيز، بالهنا والشفا. ايه يا ابني ده؟ البيتزا دي بتاكل منها. ما هي من كتر حلاوتها كلت نفسها. طب خد كملها. اي حاجه ساقعه دايت لو سمحت، او مش دايت. مرفوض يا طه.
ابوس ايدك يا باشا، ده انا يتيم وابويا وامي هيزعلوا قوي. عشان خاطر ابوك وامك هعديها لك. يلا روح ودي الاوردر ده وما تاخرش. حاضر يا باشا. بس خلي بالك ده راجل مجنون، وصل الطلب من غير ما ترن الجرس. الجرس بيجننه يا طه، بيجننه. ايه انت اللي بترن الجرس؟ تعال. ليه؟ تعال عشان تحرم ترن الجرس. نور يا مني. ايديا الاتنين بقوا شمال يا مني. معلش رماني بالخامس يا مني. يا راجل، هو الخامس ده رقم؟ على رأيك. لازم بالراحة. يا ابن الغبية يا ابن الغبية. معلش. انت بتدمرني اكتر. معلش مكسر. استنى بالراحة. بص بقى، انا هضرب الجرس. لا جرس لا. كرهتي لا جرس. خلاص بلاش جرس، هخبط على الباب وامشي عشان ما حدش يتهمني فيك. ربنا يبارك لك يا مني. ربنا يبارك لك. ربنا عايز ايه؟ عيني يا ابن الغبية. حاضر. اللي يفتح بالراحة يا اما. ليه؟ هتفهمي اما تشوفيني. افتحي بالراحه. النبي بالراحه. بالراحه. ابن حلال، جيت في وقتك يا طه، كنت عايزاك في مشوار. هو انا مش باين عليها تغيير ياما؟ تغيير ايه يا ابني؟ تغيير. اوعى كده الشبشب. بقول لك ايه، خد يا طه، ودي الشراب ده لخالتك عشان هتلبسه دلوقتي. خالتي ايه ونيلة ايه وزفت ايه؟ هو مفيش رحمه؟ هتمرمط في الشغل وفي البيت عشان خالتي تلبس كولون اللي هروح عليها والعه يا وستي. ده ايه القرف ده؟ ايه ده؟ يتناول عددا من القضايا المتعلقة بعملية السلام بين الفلسطينيين والإسرائيليين لتحقيق عملية السلام بين الجانبين. ايه ده؟ هو جدي صحي تاني ولا ايه يا ستي؟ استنى شويه. السلام عليكم يا ستي. انت رايح فين؟ انا طه ابن بنتك الكبيره يا ستي. مالك؟ بنت مين؟ يا نهار، انا قلت لامي ما تبعتنيش هنا. بقول لك ايه، خالتي فوزيه كانت عندنا امبارح واتخانقت مع عمي بسبب الكولون ده. خدي، امي بعته لها. انت فوزيه؟ فوزيه مالها فوزيه؟ في يا ستي؟ في ايه مالك؟ ماتت من 5 سنين يا ابني. خالتي فوزيه ماتت؟ طب بص، انت كده رايحه لها بعد يومين، بديها ده يا ستي قولي لها من امي. طيب إيه؟ تعالى بقى اما اقول لك. ايه تاني؟ مش انا ستك. طب تعالى. يا ست انا مش عايز بوستين، انا عايز جوز جنيهات اخد تاكسي. يلا هتروح حالك. ماشي. يلا امشي. ما تجيش عندنا تاني. اركب. انت عارف يابا ايه اللي كأبك كده وخانقك على طول؟ قعدة البيت. والنعم قعدة البيت دي بتجيب بواسير. اسمع الكلام، انزل فوق، كان لو منك افك. اقول لك انزل على الكورنيش قدام محطة الرمل كده، خدها كده واحدة واحدة ماشي لحد الساحل الشمالي وتعالى. يا اختي على الفلل، كفايه بس منظر الفلل اللي هتشوفها. والله يابا هتتبسط. تسمع الكلام، اقول لك بلاش تتمشى. ايه يابا فين العوم؟ ده انت ما كنتش بتطلع من البحر. قوم كده خد دش يابا واضرب المايو بتاعك وانزل اقعد على القهوه، والله الناس هتفرح بيك وحياة النعمه. فك بقى ابوس ايدك. يفك ايه؟ طلعوني معاش مبكر. قال ايه؟ معاش مبكر. وما ادوليش حاجه، ادولي شويه فلوس كده وقالوا لي افتح مشروع، وراحت الفلوس دي في الرشاوي والاكراميات، واخرتها اديني قاعد في البيت اهو زي النسوان. بالهنا والشفا يابا، بالهنا والشفا. ما ترميش نعمه ربنا اللي تزول من وشك. يعني بدل ما انت قاعد تقطن في ابوك كده، انزل دور لك على شغل. وانا ساكت ما بدور على شغل 24 ساعة لدرجة اني مش فاضي اشتغل. شوفوا لكم حل، يشتغل يدور على شغل، ما تقرفوناش بقى بعد ما صرفنا عليك دم قلبنا وحرمنا نفسنا من اكل البطيخ عشان نعلمك الكمبيوتر، جاي دلوقتي عايز زي البت البايخة. ايه ده، انتوا هتعايروني ولا ايه؟ وربنا ما انا واكل. اسم الله على المصاريف اللي صرفتوها عليها في اوروبا. مالك يابا؟ اهو اهلا بيك. يابا عايز تستنطق؟ لقيتوا مشروعاتك في التنمية الوطنية. ده الراجل اللي اشترى المصنع ورفض ابوه. انا ما اترفدتش، انا طلعت معاش مبكر. احب اقول كلمه مهمه جدا لكل شاب ومريض، لكل واحد. يابا التلفزيون عليه الصوت يابا. يا لهوي. ايه ده يا البلد دي مسؤوليتنا كلنا. سكي يا امه. التلفزيون يا واد. ما تخافيش يا واد التلفزيون. ايه الراجل عمال يجي لك كده تجيله كده؟ ما تبعدوا عننا بقى. سوتوا عشاننا،
سويته عشاننا. صباح الفل يا ابو كباتن. ايه اللمه دي؟ بيفرقوا لحمه ولا ايه؟ لحمة ايه يا ابو لحمة؟ دي استمرار شغل. شغل ايه؟ ظباط امن السكيورتي. سكيورتي يعني بيمسكوا المجرمين وكده؟ يا عم فكك مني بقى، انت خنقتني. فكتك مني يا عم. خلاص اتفضلوا وما تنسوش كل واحد اخد استماره يجي لي انا يوم السبت عشان الاختبارات. باشمهندس، الاختبارات عباره عن ايه يعني؟ عباره عن ايه؟ انا اسف. اختبارات لياقه، لباقه، حداقه، هاتوه. لازم يكون عندك حس قلبي تشم المجرم وتجيبه وتحقق معاه وتطلع منه المعلومه. يلا يابا يلا يابا، انا جبت اللبس وهظبط نفسي وكله جوه تمام. يلا نعمل اتفاقنا عليه. شركة ايه دي اللي انت هتشتغل فيها؟ يابا قلت لك 100 مره الاستماره اللي انا جيت بيها بتاعت شركه ضباط امن. ابنك هيبقى سكيورتي ضابط امن، واحتمال يسالونا في شغل المباحث. يلا والنبي هتشوف ضابط مباحث 100 100. يا حيوان اديني البيت. يا عفاف، الولاد رجعوا من المدرسه؟ الواد ايمن عمل واجبه ولا لا؟ ايه؟ طب 3 بالله العظيم لو ما عملش الواجب اقسم بالله العظيم لا اجي افرغ الطبنجه كلها في دماغه. فاهم ولا لا؟ غوري. طب يا عفاف انت طالق بال3. انت يا صول الزفت. يلا. ارميها هنا. اقفل الباب وراك يا بابا، اقفل الباب. طبعا نسيت الوش ده، ها؟ عارفه ليه؟ لان النضاره واكله نص وشي. بس انا هفكرك. اسمك ايه يا وليه؟ اسمي نانسي. ابتدينا نكذب. جايه فيا يا وليه؟ في الميكروباص. ابتدينا نستظرف. بص يا نانسي، البلد مش ناقصة، هي كلمة واحدة. هقول سين والاعترافات نزلت. عارفة ليه؟ عشان لو أنكرتي هشوهك. فاهمة ولا لا؟ يا باشا والنعمة أنا مظلومة. آخر مرة تقولي الكلمة دي بتستفزني جدا، بكرهها. كلكم بتقولوا كده وانتوا قتلة سفكة. تعالي سين، آخر مرة رفعتي حواجبك كانت إمتى؟ صدقني ما عملتهاش في حياتي. عارفة إيه ده؟ إيه؟ ده موبايل. أقسم بالله العلي العظيم ورحمة أمي وأبويا لو ما اعترفتي لفجره في دماغي وأحملك مسؤوليتي. خلاص هعترف. خلاصي، الداخلية كلها مقلوبة مستنية عايزة تعرف. آخر مرة رفعت حواجبك إمتى؟ قبل 11 سبتمبر ولا بعد 11 أيلول؟ مش فاكرة. مش فاكرة. أقسم بالله لا أفكرك ذكريات من يوم ما اتولدتي. من يوم ما اتولدتي. قومي هترجعيني للأساليب الواطية اللي أنا شخصيا بعشقها بحبها. فاهمة ولا لأ؟ أنا بريئة يا بيه. يا بيه أنا بريئة. بريئة يا بيه. ده وقته. ألو يا دوح، زعلان من أمك؟ أنت بتستعبل يالا؟ اوعى يا ممدوح، حرام. الام دي احسن حاجه في الدنيا يا ممدوح. هي اللي غسلت. انت ما بتلبس هدوم نظيفه يبقى من امك يا ممدوح. هي دي الام. وما بتغسلش كده، لا بيجيب الابيض لوحده والملون لوحده. انت فاكر ان هي بتغسل كده وخلاص؟ لا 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 مستحيل. بتفرز الشرابات عن الفانيلات عن القمصان، استحاله تغسلهم مع بعض. ولو هما غسلتهم مع بعض بصراحه تبقى معفنه. بصراحه دي هي اللي حمت وهي اللي سرحت وهي اللي فلت. تخيل انت تقعد تمسك بني ادم تفليه، حاجه مقرفه جدا. بس الام ما بتعرفش ليه؟ عشان اولادها، وهي اللي زارت وهي اللي غرقت وهي اللي غرقت. كتكنيله ياما هتموت امك يا واد. ياما فهمي بقى، فهمي. مبادئ السكيورتي هي اللي هتخليني احمي اللي زيي واللي زيك واللي زيهم. اللي زيي واللي زيهم واللي زيك يا مجنون يا ابن المجنونه. اوعى كده. يا نهار اسود، محدش فاهم حاجه.
انت يا صول الزفت. ايه يا ابن الكلب انت يا جزمه؟ الدوشه اللي انت عاملها لنا دي يا مجنون يا ابن المجنون. يا بابا لازم اتمرن يا بابا. اتمرن على ايه يا اخويا؟ الامتحان بكره. انا هوريك بقى الامتحان اهو. خش يا اخويا. بريء بريء. عبود الدبش وسيد كلازة خشوا. بقول لك ايه، خد من قال الاستماره دي. يا عم ما تملاها انت. ليه مالك في ايه؟ اصل عضله التراي شد عليا شويه. التراي يا راجل دي كانت اجمل حاجه عندك. ايه ده ايه ده؟ لازم تفهموا ان انتم مش عايشين في الدنيا لوحدكم. الحمد لله لسه في خير في الدنيا. السلام عليكم. ايه يا عم القلاطه دي؟ بنقول السلام عليكم ولا انت الصوت مش واصل لكم تحت؟ انا عايز اقول لك على حاجه، نصيحه تعيش بيها بقيه عمرك. احنا بقينا في غابه يا صاحبي، والطويل فيها بياكل القصير. ما تزعلش منه، اللي زي دول بيبقى فيهم احقاد جوه احقاد من اللي زيي واللي زيك. يا نهار ازرق، ايه ده؟ دي فقرة الاشتباك البدني، يعني كل اتنين بيخشوا قدام اللجنة بيفرموا بعض، واللي بيقيس منهم هو اللي بناخده. بقول لحضرتك ايه، هي الفقرة دي اجباري ولا اختياري؟ طبعا اختياري، وهتنفذها غصب عنك. اخبارك ايه؟ اتأخرت عليك معلش، كنت بدور لك على حاجة تشربها والله. انت عارف كل اللي واقفين دول كل واحد فيهم بلا استثناء هيبوس ايدي عشان ادخل معاه جوه الاشتباك، بس انا مش هدخل الا معاك انت. عارف ليه؟ عشان احنا ملناش الا بعض. دلوقتي مرحلة الاشتباك البدني. هوبا! سوري. تعال. اوكي يظهر ان الرأفة ما تنفعش مع امثالك. وربنا انا محترمك عشان الرجاله الكبار اللي قاعده دي. انت ما تعرفش طه العدوي اصلك. انت لو فتحت كتاب التاريخ هتلاقي طه العدوي في الصفحه اللي بعد الفهرس على طول. فاهمني؟ يا زهقتني اعمل حاجه جديده الله يخرب بيتك. ايه ده؟ رايح فين؟ رايح فين يالا؟ مالك صلى على النبي. عشان كده انا ما رضيتش اضربه والله، يعني مراعاة لمشاعركم الرقيقه دي. ما علينا، اللي انا عايز اقوله حاجه مهمه جدا. ابوس ايدك يا بتشغلني. ليه بس؟ ابوس ايدك، انا ابويا معاش مبكر، قعد في البيت، امي جالها جنان مبكر، وانا خايف اموت مبكر قبل ما اشتغل. ابوس ايدك شغل، يعني تداولوا مع بعض في النهايه تشغلوني. ابوس ايديكم يا ناس. لا تاني لا، انا اشتغلت كده صح؟ ربنا يخليكم. يلا نتقابل في الشغل بقى. باي. من بكرة هنوزعكم على مواقع العمل الجديدة. لازم تنسوا تماما أفكاركم القديمة عن الشغلانة دي إنها يونيفورم وخلاص. من بكرة هنوزعكم على أبراج ومصانع راجل من أهم رجال الصناعة في مصر، وهو في نفس الوقت صاحب الشركة، سالم بيه ناجي. تستعدوا بكرة الصبح. أخيرا اشتغلت يا طه، أخيرا كده أظهر في حياتك يا حبيبتي وأنا ملوي هدومي. جايلك يا رحاب، جايلك. بيقول يا حبيبي أتاري حبيبي، بيقول يا حبيبي يا مطفي لهيبي، افتح دوبني الغياب، دوبني الغياب. يا أما ما شفتيش الجزمة الجديدة؟ لا لقيت إيه؟ يا أما الجزمة دي مهمة أوي في المرحلة اللي جاية. كل ده عشان رايح للمدعوة رحاب لابس ومتقمع وشاري لها هديه ومستخسر في امك تمن الدواء. دواء ايه يا امه؟ ما انت عايشه بقالك زمن في الدنيا، لا تشليتي ولا ازمه قلبيه، ربنا يخليكي ويديك الصحه. يا امه ده انت زي الفل وربنا قمر ما شاء الله، غزاله صفرة بتخرط ملوخيه خضراء. ايه الحلاوه دي؟ الحق عليا اني ما بحسسكوش بالامي. اما انت حاسه بايه؟ هكلم الاسعاف يفتحوا المشرحه. حاسه بايه؟ طمنيني عشان اتصرف. هاتي ولا 50 جنيه اجيب انتبيوتيك؟ ما معيش 5 ساغ حتى. الفلوس اللي معايا يا اما يا دوب تكفي هديه لرحاب. بقى بتبدل الحته بتاعتك عليا، امك ولا رحاب يا طه؟ ازاي يا امي تسالي سؤال زي ده؟ رحاب طبعا. من خيبتك بتحب واحده اسمها رحاب،
الاسم ده لغوه من سنه 92. ياما رجعوه، الحكومه مرجعاه من سنتين. طب انت عارفه ايه اللي اتلغى من شهرين وانت مش واخده بالك؟ سامي وسمير وتيسير. الحكومه لقت السين ضربت في البلد فبتلم الحكايه شويه. بذمتك ما انتش مكسوف من نفسك تروح عيد الميلاد وانت مش معزوم؟ يا امي معزوم ايه؟ انا مفهمها ان انا مسافر الكويت، اكيد لما تعرف ان انا جيت من مطار الرياض على عيد ميلادها هتتفجع وتنبسط. الكويت يا موكوس. يا امال عايزاني اقول لها ايه؟ اقول لها بقالي سنين متلطم من شغلانه للتانيه، النهارده استلمت شغل وبقيت محترم، اكيد هتنبسط. بتاعتي فاضيه ولا ايه؟ مش مشكله. هابي بيرثداي، هابي بيرثداي تو يو. يخرب بيت سنينك يا ولا، رجعت من الكويت امتى؟ حالا، يا دوب من مطار الخرطوم على مطار اسكندريه عليكي على طول. وين طولك كده؟ ما انت عارفه بقى الكويت وفرق العمله. ازيك يا رحاب، كل سنه وانت طيبه. شفتي ما نسيتش عيد ميلادك من ايام المعهد. بس لسه بدري قوي، الساعه 2 الظهر، العيد ميلاد بالليل. لا ما انا مش قليل الذوق، هاجي 2 يعني الساعه 2 وتلت، وانا قلت الساعات الحلوه بتعدي بسرعه ان شاء الله. ادخل؟ ما انت دخلت، انت لسه هتدخل. الله يخليك، كل سنه وانت طيب. الله يخليك. ايه في ايه؟ اقلع. اقلع ايه؟ اقلع الجزم. ليه ان شاء الله؟ انتوا بتمدوا المعازيم؟ امي غسل سجاجيد ما بتحبش حد يمشي عليها. اقلع. طب انت عصبيه ليه كده؟ ايه ده؟ اقلع. قلعنا. ايه اللي وصلك تاني؟ انا رجعت مصر خلاص. نبي لك وحشه. شعر صدري شعر صدري والله. يخرب بيتك زي ايام المعهد. عامله ايه؟ ازيك يا تو؟ وحشتني ايامك. ايه رحت وقلت عدولي، غبت قوي. ايوه بس انا ما عادش كل الفتره دي في الكويت، انا بدات في الكويت وربنا كرمني فتحت شغل في افريقيا. بتعمل ايه في افريقيا؟ كنت باجر فيله في كينيا. كينيا؟ شغل ايه؟ الفيل بالواحد ب 10 فرنك في الساعه، بقيت اشهر واحد في كينيا. يعني بقى معاك فلوس؟ الحمد لله. في ايه؟ ياض ال 35 جنيه اللي خدتهم مني اخر يوم المعهد. طول عمرك ماديه من ايام المعهد. خدي ادي 20 والباقي مغاري لين الكيني. عسل ياض يا طه، عسل. المهم انت طمنيني عنك، امك وابوك عايشين؟ الحمد لله، وانا بقيت بنت جامده قوي، رياضه وعضلات وحاجات كده. باين عليكي. ترمي هنا على مناديلك امي. طب دي حاجه بسيطه بس. تبقى خلاص بس يا تيموتو، خلاص. تضربي ولا ايه؟ اهو. انت بتستهبلي بقى، انت غبيه قوي. برضه بس تعالي بقى، تعالي. انا عمال من الصبح اقول لك بس ومحترمك عشان في بيت ناس، لكن انت اساسا جايه من مصنع قذر. انت زبالكك فين؟ بس بقى، ده انت روشتيني بس. تعالى اما اعرفك على زمايلي في الجيم. جسور، خزاعه، قراعه، اهلا وسهلا. حنظله. ازيك حنظله؟ ايه الكفار اللي انت عازماهم دول؟ ايه المناظر دي؟ لا يا طه، دي رموز القوه. رموز القوه. كابتن كمال، مدرب كمال الاجسام بتاعي. اهلا وسهلا. اهلا بيك. فرصه سعيده. اهلا وسهلا. طه عشرة قديمه من ايام المعهد. صداقه قديمه قوي يعني، ان شاء الله هتدوم. اهلا وسهلا. اهلا بيك. ان شاء الله. حلو. انا كنت زيه كده في الكويت والله من 3 شهور، بس عارف بقى الحر هناك بيسيح الفاتس والعظم والجلد وكله. طبعا. طب ليه؟ ايه الاخبار يا رحاب؟ عملتي ايه؟ اشتغلتي على العضله زي ما اتفقنا؟ وعملت نتيجه زي الفل يا كابتن. رايحه فين؟ انت هتشلحي العضله ايه؟ انت عايز تشوف العضله ليه؟ ما تطمن. سيبها توريني العضله. ليه؟ هتستفاد ايه؟ في عيد ميلاد. ما تسيبه طه اشوف العضله. اتغيرتي قوي. انت لو ليك اخت ترضى حد يشوف عضلتها؟ يا ساتر يا رب على الايام اللي احنا فيها. فرصه سعيده. تعالى اعرفك على بابا. بقول لك ايه، هو لسه مدير امن ولا بقى مساعد لما وزير؟ تجيب سيره الموضوع ده بقى متواضع. بابا. مين فيهم؟ بابا. بهزر. سعاده الباشا. مش ده اللي قاعد لنا هنا من الساعه 2 الظهر؟ بابا كان بيساعدني في تعليق الزينه، ما موتولش انا. دايما بيت سعادتك عامر يا باشا، انت حبيب الشعب والله، انت مفخره لينا. يلا. كان ليا مصلحه في اسم الانفوشه يا باشا. تعالى اعرفك على مين اختي. تعالى. وديت بقى تبقى اختي وجوزها. اهلا يا فندم. اهلا وسهلا. وعيالها ميشي ومودي وميدو. ما شاء الله، ايه القمر ده؟ تاكل ايه؟ جاتو. الف هنا والشيف. عاجبك؟ تاكل. قذر. قمر ما شاء الله. قمر. اهلا حبيبي. اسمك ايه؟ كوتو. كتر مفقودك. يعني ثانية واحدة هفضلك. اهلا ما شاء الله. يوتي موزة، يوتي مات، يوتي قطة. يوتي.
امسكوا. ايه العيال دي؟ وسرت وحدي شريدا محطم الخطوات رارارا جبار. حيوان يا ابن الحيوان، وطي صوتك، العيال بتذاكر. خش يا جوه خلي امك تحميك. والله يا ابن الجزمه انزل اربيك. طب انزل انزل ولا خاف لا اضربك بالشبشب. جبار يا اسكندريه الحبيبه بتعمل بتبيع على وشهم. استنى يا عم. رايح فين يا؟ لا ما انا اصلا ما كنتش رايح، فقلت لما مش هروح يبقى اللي هيوديني، ممكن مبقاش حد هناك. انت بتهزر؟ لا هزر ليه يا عم؟ انا رايح على الكورنيش الابراهيميه. اركب وننزل اشيلك. لا تشيلني ليه؟ انا بمشي اهو. بص بمشي اهو. بص. مساء الخير. السلام عليكم يا خالتي. وعليكم السلام يا ابني. هو احنا مخطوفين ولا ايه يا خالتي؟ بتقول ايه ده اللي قاعد ورا؟ لا مفيش حاجه يا عمنا، بسأل على الاجره بس. مساء الفل يا باشا. يا نهار اسود، ده الواد اللي ورا بيشم واللي قدام ده بيشرب بانجو مخدرات. انا شميت الريحه ودخت. ده خطر، دي قضايا جامده قوي، ممكن نروح في داهيه يا خالتي. بقول لك ايه يا ابني؟ تحت امرك يا خالتي. ما لاقيش معاك سرنجه؟ يا عيني، انت معاد الحقنه بتاعتك دلوقتي؟ السرنجه يا اسطى، اديني الحقنه بسرعه، ارجوك محتاجه الجرعه. اوه اديني الحقنه بسرعه، ارجوك انا عايزه الجرعه. اديني الحقنه بسرعه، ارجوك انا عايزه الجرعه. اديها الحقنه بسرعه، ارجوك محتاجه الجرعه. اديها الحقنه بسرعه، ارجوك محتاجه الجرعه. يلا انت بتشم بوشك ولا ايه؟ اديني الحقنه بسرعه. ايه يا جماعه؟ ارجوك محتاجه الجرعه. استر يا رب. الحقنه بسرعه، ارجوك محتاجه الجرعه. يا باشا انزل يا انت اهو، انزل يلا. تعالى بيشربوا حبشيش وبانجا يا باشا، انا عارف مكان. يلا انزل. اسكت يلا. اوعى بس كلمه مع الباشا. انا ما كنتش رايح في حته يا باشا. يا باشا انا زميلك. زميل فين بقى ان شاء الله؟ سوبك يا باشا، ضابط امن ببرج الشيماء من الدور الاول للسطوح في حمايتي. يا باشا ابوس ايدك، روحنا يا باشا. باشا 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 باشا. روح يا اخي، يا اخي روح. حاضر يا باشا. انت طلعت لي منين؟ حاضر يا باشا. روح. حاضر يا باشا. حاضر يا باشا. روح. حاضر يا باشا. روح. لموا كمين. راجل انت خرجتنا ايه ده؟ يا عم عبده كهرب الاسانسير بالواد ده. في ايه يا عم؟ احنا اتفتشنا 10 مرات لحد دلوقتي. وتتفتش 11 و12 وتتفتش 3 ليالي وما تنطقش. قال كله هيظبط العماره. شغل المسخره على السلالم انسى خلاص. كل بني ادم طالع لازم اعرف طالع لمين ومعاه ايه وهيقعد قد ايه. غور امشي، اثبت مكانك، وريني. بقول للجماعه ينزلوا حاجه للناس اللي تحت. غور امشي. مستحيل. سعاده الباشا زحمه. هايل يا طه. ارجو يا فندم يكون اداء الامني عاجب حضرتك. اللي عاجبني جدا. انا هشيد بيك قدام اتحاد الملاك. انا عاجبني النظام اللي انت عامله ده. الحمد لله يا فندم. لازم الناس تعرف ان عمارتنا عماره محترمه، مش اي حد يدخل فيها. يا فندم انا شغال على الخطه الامنيه بتاعت العماره، ان شاء الله مش هخلي اي شخص يدخل، حتى السكان هبيتهم في الشارع. برافو عليك يا طه. انا هخلي اتحاد الملاك يصرف لك مكافاه كبيره قوي. ربنا يخليك يا فندم. حضرتك سلم ولا اسانسير؟ بين شطين ومية عشقتهم عينيا يا غالين عليا يا غالين عليا. ايه ده يا طه؟ ما تحط رجلك في المية. بلاش نتكلم في الموضوع ده. ليه يالا؟ المية حلوة، مالك في ايه؟ يا بنتي هو انا رافض؟ ما انا عارف انها حلوه ونفسي احط رجلي، بس انا عندي حساسيه ضد الملح. لعلمك في النيل والله يا بنتي في النيل بصطاد السمك بصوابع رجلي كده، بس البحر المالح ما هتلاقيش. هتفضل طول عمرك جعان يا طه. ايه ده يا رحاب؟ وجعتلي كتفي قوي. ما تيجي نغير طريقتنا في الكلام؟ ايه رايك ما نخلي كلامنا على مستوى القعده اللي احنا فيها والصخره والسما والحاجات دي يعني؟ بقول لك ايه يا طه، انت جاي تخرم لي دماغي بكلام فاضي؟ ما تقول عايز ايه من الاخر؟ طيب اهدي كده بس. ايه رايك تسمع شعر؟ شعر؟
شعر. انت بتكتب شعر؟ وما اكتبش ليه الشعر؟ ما اكتبش ليه؟ انف ده انا بني ادم وليا مشاعر وشعور. رحاب وسط لحظة شوق بتجرح وداري، وسط شرخة صوت في الحلق الملالي، بتشرخ بتقتل بتعذب. اعبريني ضميني كونيني اضربيني، اضربيني، اضربي الحب اللي كان، اضربي حب الحبيب للحبيب، اضربي والنبي تضربي. ضربنا. ايه رايك؟ طه ايه الحلاوه دي؟ شكر قوي يا رحاب، شكر انك ما ارتبطتيش لحد دلوقتي. وانت مال اهلك ارتبط ولا ما ارتبطش؟ انا كل ما هنالك ما لقيتش راجل صادق كده. راجل ايه؟ صادق. راجل صدغ؟ صدغ. عندك حق والله. الراجل الصدغ مفيش دلوقتي، مفيش. امي كانت تحكي لي ان الراجل الصدغ كان زمان بيمشي صدغ كده، عارفه؟ دلوقتي تلاقيه صدغ بقى وقشطه ايمان والحاجات دي. بس انت لو سبتي نفسك للحياه هتشوفي صدغات كتير، احتمال تلاقي صدغ صغنن كده، يعني ما تعرفيش ايه اللي ممكن يحصل. انت يا طعم ايه داخل كده مش مالين عينك احنا ولا ايه؟ معلش كنت شايفك مشغول بس. مالكش دعوه مشغول ولا زفت. طالع فين؟ الدور السادس. عند مين؟ ايه يا عم انت الاسئله دي؟ طالع لمدام صح. شكله حرامي. نشوف بخصوص ايه؟ بخصوص صح؟ طلع صالح بوتاجاز. معاك كارنيه؟ شفت؟ معلش لسه ما عملوش نقابه اللي بيصلحوا بوتاجاز. ده جاي يتريق علينا. مش بقول لك لسه. بص يا حبيبي، بطاقتك خانة المهنه مكتوب فيها ايه؟ ايه يا عم انت الجو ده؟ اطلع معايا اسالها هتقول لك هي اللي طلباني. هطلع معاك. لف حوده دبانه ما تدخلش العماره لحد 1 بالليل. مساء الخير يا مدام سحر. مساء الخير. الافندي ده بيقول انه جاي يصلح البوتاجاز لحضرتك، المعلومه دي حقيقيه؟ ايوه فعلا هو جاي يصلح البوتاجاز. ادخل. طب احنا كنا عايزين نعرف مش مهم يا طه، امشي. في معلومات مش لازم. مهم. مالك يا طه باشا قلقان ليه كده؟ قلقان ليه؟ ده انا هموت. الواد بتاع البوتاجازات بقاله ساعتين عند مدام سحر بيصلح البوتاجاز، انا خايف عليها جدا. بقول لك ايه، ما تعرفيش تجيبي لي نمره جوزها؟ الو، مساء الخير يا سعاده الباشا، انا اسف لازعاجك. ايوه يا فندم، بس في واد بتاع بوتاجازات جه في شقه حضرتك دلوقتي بقاله ساعتين يا فندم. مدام سحر جوه. ايوه انا خايف يا فندم انبوبه البوتاجاز تفرقع في وشهم ولا حاجه. ايه يا فندم؟ حضرتك خدت البوتاجاز تصلحه بره؟ يعني مفيش بوتاجاز فوق اصلا. فهمت. اكيد المدام بتاعت حضرتك جابت الولد ده تعطف عليه، انت عارف ازمه الشباب مفيش شغل. ايوه دي ست قلبها طيب، الست بتاعتك والله قلبها طيب قوي. كان من يومين هنا في نجار جابته عطفت عليه، وكان في كهربائي بتعطف على كل الناس والله، ربنا يبارك لنا فيها. لا خليك يا فندم انا موجود. طب حضرتك جاي؟ براحتك يا باشا براحتك، مع السلامه، في انتظارك يا باشا، مع السلامه. ست طيبه قوي. ما تقلقش يا باشا، ان شاء الله المدام هتبقى زي الفل. استنى يا طه، المفتاح مش عايز يفتح والمفاتيح كلها اتفكت وحاجه. خد جرب ايه بس وريني بس. ايه بس يا اخي تنيل على عينك. باب بيتنا زي ده بالظبط. انت وش بيبان زي دي بقى يا اخي. حرام عليك، ما عندكش اخوات بنات؟ يا نهار اسود، الواد شكله بيعذبها. يا نهار اسود. بقول لك ايه يا طه؟ ايه يا فندم؟ ما تيجي ندي الباب كتف. يلا بينا. يلا بقى. يا متوحش، الصوت جاي من هنا. زكي اوعى تفهمني غلط. بقى هي دي اخرة العشرة يا واطية يا زبالة يا سفلة يا سفلة. يا قلبة يا حقيرة. لو سمحت ما تتدخلش انت خالص. اول ايه السكيورتي اللي في العماير اللي حواليها؟ فضحتيني. ابص رجلك، عندي امتحان وروحني. امتحان ايه؟ انت ثانوية عامة ولا كلية؟ في سنة كام والنبي؟ قول لي. بقول لك ما تتدخلش. ايه؟ انا اتفضحت يا طه. ما تخافش يا باشا، سرك في بير. مراتك اشرف ست شفتها في حياتي. والله ما هعمل كده تاني، دي 5 واخر مرة يا زكي. 5 مرة يا سفلة يا واطية. الله يخرب بيتك، فضحتيني يا شيخ. لا اتفضحت ايه؟ سرك في بير يا زكي بيه. الحقونا يا ناس، شوفوا اللي جرى لزكي بيه الراجل الكبارة المحترم اللي ساكن في 20 زكي في الازاريطة. الراجل اتفضح، مكتبه احسن مكتب في اسكندرية، في 29 ابراهيم زكي على البحر. أنا معجب بيك جدا يا طه. الست دي كانت مسوقة شغلة العمارة. اقعد يا ابني. يا باشا ربك حليم ستار. أيوه. بس حضرتك كنت واعدني بمكافأة. طبعا أكيد. خد يا طه، خد. أيوه يا سيدي. دي عشان يا فندم؟ كل واحد بياخد على قد نيته. بس ده كتير قوي. اتفضل يا باشا. شكرا. خد بالك الخط هيقطع، أنا داخل أسانسير. يا ما أنت كريم يا رب.
عربيه هديه واداني عربيه ايه ده لا طه ده؟ ايه اللي ايه؟ مفاتيح ثلاجه قدامك، مفاتيح عربيه خدتها مكافاه. يا ابني ادعتها لك عشان تركنها. لو كان عايز نركنها كان قال لي اركنها، انا بقول له فين مكافئتي؟ قال لي اتفضل يا طه. انت اصلا ما تعرفش تقرا التجالوج بتاعها. اقرا ايه؟ التجالوج. اقرا ايه؟ التجالوج. يا ريتها كانت بركت عليك وهي بتخلفك. ترمي وخدت عربيه وهقرا التتالوج بتاعها وخدت عربيه. رحاب، انت ليه كسبت على طه وقلت له ان انا مدير امن؟ بصراحة يا بابا مش عارفة ايه اللي خلاني اعمل كده، كان نفسي اقول لهم انك وزير بس خفت اللي ما يصدقونيش. الله يكرم اصلك. بس انت لقيت الغبي اللي صدق ان مدير امن، ما كانتش هتفرق. وربنا انا بحلم والله العظيم انا ما مصدق. صدق بالله يا رحاب، من اول ما استلمت الاموره ديت قلت مفيش كائن حي يركبها قبلك، لا بني ادمه ولا كلبه ولا عرسه ولا فار ولا اي حد. المهم بس طمنيني مبسوطه؟ ايوه طبعا مبسوطه يا رحاب، قاعده قدامه مستريحه وامك راميها ورا مع الديناصورات دول. جرى ايه يا حاجه ما تروقي؟ ايه رايك؟ مبسوطه بالعربيه؟ لا قول لي يا اخويا الشغل اللي بيدوا عربيات ده ايه؟ كله عاوز برب الفلق يا ست صلي على النبي ولا سمي كده. اللهم صل عليك. في ترماي ممكن يلبس فينا، في بحر نغور في داهيه فيه. تعال نفرفش في العربيه، تعال نفرفش. ده هي العربيه مسروقه متبلغ عن ارقامها يا فندم. انا فخور، هتحس ان انا فخور والباشا راكب معايا والله. حالا يا فندم. تقريبا يا باشا يا زمايلك بيحيوك. اقف يا ابني. ايه ده الحق دول عايزين يسابقوني. لا انت ما تعرفنيش في السواقه، قولي له. ايوه ده جامد جدا ده، ولا في زمانه. المجنونه اللي جنبك دي كمان ولا ايه؟ انتوا طقم مجانين كلكم مع بعض ها؟ لو تعرف مين اللي راكب معاه مش هتعمل كده. بس انا معاك للاخر. اوعى. تعبيط يا ابني. سابق مين يا ابني؟ ده انا مولود في عربيه. اوعى. بتستعبط ولا ايه؟ يلا يا حبيبي مع بعضينا. شد محسوبك كلب في السواقه. اقف ولا اوريك. امي يا حضره الظابط. ابني. امي. ابويا يا فندم. مش مبكر يا باشا. يعني رجوله الكورنيش والازاريطه كلها، الفدانين اللي حيلتنا. كان يوم اسود ومنيل يوم ما شفناه. حماتي طبعا. هو فرح يا روح امك. اعتقد يا حضره الظابط ان انت غلطان، ما تعرفش مين مرمي على الارض قدامك. انت سرق العربيه دي ليه؟ والله ما سرقت. فوق واعرف مين مرمي على الارض. مين مرمي على الارض؟ السيد مدير الامن شخصيا. مدير امن ايه حضرتك؟ مدير امن سكيورتي في البنك المصري. كمان سكيورتي؟ القلم ده حقيقي ولا بجد؟ حقيقي. انا افتكرته بجد. لا مؤاخذه يا باشا، الكلام اللي بيقوله ابوكي ده بجد يا بنتي؟ بجد في ايه يعني؟ انا تعبني، انا يا خانقني. بتكذب عليا يا طه. تكذب عليا وطلعت سارق العربيه. اسم الله عليك يا عمرك ما كدبتي. ابويا مدير امن، جاله نقيب لسع وزغروب على قفاه كده، كدبه بكدبه. خالصين. هنتجوز امتى بقى؟ بعينك. ويكون في معلومك ياض يا طه، بكره الساعه 6 و5 كمال وعيلته جايين علشان يخطبوني. اما انت بقى حدقه فخليك لوحدك. زبله. يلا يابا يلا زمانهم جايين زي ما اتفقنا. لازم نطفش الواد جمال ده واهله. ها الواد ده لو خطبها انا هرمي نفسي من هنا. ليه؟ ماشي جاهزه يا امه؟ جاهزه. وصلوا. دي مهزله لا اتصور ولا اتوقع. مهزله قطعا مذهله. وانت مطن يا جلنت تجرجرنا انا وامك في عز البرد الحر اللي احنا فيه ده علشان نخطب واحده انت غلطت معاها وحبلة منك. اتفو عليك يابا. لا يابا ما تظنش في رحاب ظن وحش يابا. انا اللي الشيطان غواني وغويتها في الزريبه. وانا ايش اضمن ان اللي في بطنها ده منك؟ لا بصراحه يا بابا الموضوع دوت انا ما اقدرش احكم فيه. احنا كنا 4 بصراحه. كنت انا وابراهيم وبيومي وبلبل وباهر وبحسن. دول 5. ما ابو حسن جه متاخر. مش يمكن اللي في بطنها ده مش ابنك ابن بحسن؟ لا يا امي، بحسن جات له حاله رهبه وهرق وقاعد يترعش وروح. وبعدين هنروح بعيد ليه؟ انا عملت الDNA اثبت ان الواد اللي في بطنها يبقى بنتي. لكن يا ابويا بعد الوقفه ديت والكلام بتاعكم انا رجولتي صحت وضميري ولا يمكن اسمح لنفسي اتجوز واحده ملوثه. السلام عليكم.
خد معاك يا طه. الله يابا. خد معاك اخويا. سايبيني ورايحين فين؟ اركب انا دلوقتي. اهلا، مساء الخير يا ابو كمال. يا راجل حرام عليك تمرمط امك وابوك، انفد بجلدك بقى. هي دي البنت اللي كنت عايز تتجوزها؟ 4 اصحابه وابو حسين جه متاخر. السلام عليكم. السلام ورحمه الله وبركاته. جلد يا حاج والنعمه جلد. طب يا عمي احنا الوقت سرقنا، نيجي في وقت تاني، شكله وقت مش مناسب. وقت مش مناسب وتستأذن؟ 10 ساعات قاعد في بيتي وجاي دلوقتي تستأذن؟ امال كنتوا جايين ليه؟ ايوه يا عمي بس احنا الناس ولاد بلد ونفهم في الاصول، شكلكم عايزين تناموا، احنا الست خرجت بالمخده، هنستنى ما تشد اللحاف عليا انا ابويا وامي، ولحاف دخلت قلعت وشها الدهن بان منه، شكلنا وحش شكلنا وحش. انت بتستعبط يالا ولا ايه؟ فليلتك المهببه دي؟ يا جماعه مش كده، احنا جايين علشان بالصلاه على النبي نخطب البت للواد، قوم طلع الافندي الاقرع ده يتنطط لي زي عفريت العلبه. غرياله ما تحترم نفسك. انت ما تعليش صوتك في بيتي. يعني هو بيت الام يا خي، ده بيت شبه الشريبه. الألم ده حقيقي ولا أنا بحلم؟ حقيقي. إيه؟ أنا ما انضربش ببيتي إلا من مراتي. اصيل يا ابو رحاب، اصيل يا اخويا. يابا ليه كده؟ لو عملتها تاني الجوازه هتبوظ. اتفضل يا عم ارتاح، اتفضل. خلاص هنقعد معاك يا سيدي طالما زعلان. اتفضل يا امي. يا جماعة احنا متأسفين قوي قوي على الألم اللي لسعه جوزي لجوزك، وعايزين نبتدي صفحة جديدة. بصرف النظر عن سمعة بنتكم اللي زي الطين، احنا عايزين ناخد بنتكم لطه ابننا. سمعة بنتي اللي زي الطين يا معفنة يا منتنة يا ولية يا بيئة. أنا بيرة يا أم الصايعة يا أم الضايعة يا أم الناشفة يا مكنسة. عندك انت يا مامي احي على هتنزف ينفرش لها ملايه لف وتنرقع على القفا 100 كف. اقعدي يا امي اقعدي. رحاب انت نسيتي ان دي امي. دي امك؟ ايه الجنان ده؟ جنان؟ ايه ده؟ جنان؟ امك مين يا ولد؟ لا ده حضرتك ايه؟ امك دي؟ اسمها ايه يا ولد؟ ايه؟ اسمها ايه؟ مش عرفتني، انا بقول لها في البيت ياما ياما، يعني مالي ومال اسمها. انت بتتكلم يا ولد؟ نعم. انت بتتكلم يا ولد؟ لا بكاكي بك. ده انا هبهدلك. ايه الجنان ده؟ لا اسمعي بقى. اسمعي. مش عايز اضربك بقى مش عشان انت ام رحاب. امال عشان ايه يا ولد؟ عشان انت ضخمه وممكن تضريني. ده انا هقطعك. هقطعك. صوتك يقطع. في ايه يا ولد؟ ابويا نايم. ليلتك سودا انت وابوك. ليلتكوا سودا. هبتدي امد ايدي. على مين يا ولد؟ يا ستي على اي حد، انت بتلزقي ليه؟ امدها كده الشقه واسعه. انا افتكرت. لا ما تفتكريش. ايوه. بصي انت شكلك هتتاخدي بالقلم على وشك. مين ده اللي هيضربني بالقلم؟ شايفه خدك الطويل ده؟ شايفاه. انا شايفه قفا. هنزل عليه. هتضربني. هلسعك. هتدريني بالقلم. ايوه. طب انا هوريك هتديني بالقلم ازاي. تعالى يا روح امك. يا ساتر يا رب. شغل ايه يا ابو شغل؟ ده لولا ان فاروق باشا راجل طيب وقلبه كبير كان زمانك مرمي في السجن. ابوس ايدك يا بيه، ابوس ايدك، الشغلانه دي هي الامل الوحيد ليا وعيلتي، ده انا بصرف على ابويا وامي وستي وعمي. طب موضوع كبير يا بيه، ابوس ايدك ساعدني. يا طه انت صعبت عليا يا ابني. صعبت عليك؟ ايوه. طب هاتها بقى. ايدي يا حبيبي. ايدك ابوسها يا بيه. لا شكرا العفو. الله يكرمك. استغفر الله يا ابني. بص يا حبيبي، انت مش بتقول لي ان والدك كان شغال في مصانع سالم بيه ناجي؟ ايوه فندم. روح له يا حبيبي هيساعدك. كنت طالب تقابلني. خير، ما عنديش وقت. انا اسمي طه يا فندم. عايش انا وابويا وامي في البيت ومبسوطين الحمد لله. ابويا كان شغال عند حضرتك في الشركه وكنا فرحانين قوي يا فندم وكنا متشرفين، بس للاسف رموه في الشارع وهو لسه في عز صحته، لكن مش مشكله، ربنا سبحانه وتعالى ردها لنا. انا يا فندم قريب قوي اشتغلت في احدى شركات حضرتك والشرف رجع لنا تاني، لكن للاسف بعدها بحاجه بسيطه رفضوني انا كمان يا فندم.
فيعني لو بستسمح حضرتك لو ترجعوني او ترجعوا ابويا الشغل. مش هينفع احنا الاثنين يا فندم، ما ينفعش نسيب ماما لوحدها في البيت، يعني لازم يبقى حد مرفوض قاعد معاها وحد بيشتغل، على الاقل حد يعاير حد. فايه رايك يا فندم لو انا ارجع الشغل او ابويا يرجع الشغل؟ قلت ايه يا باشا؟ تعالى. الهي يكبر بخاطرك بحق جاه النبي. شكرا شكرا، ميرسي ميرسي. انت عارف لو جيت هنا تاني يا ابن الصرمه؟ يا ابن الصرمه دي قديمه قوي. قول يا ابن الشوز، يا ابن السابوه، والنبي اعمل الحاج معلش في فرده الكاوتش الشمال ممكن اجيبها؟ لو راجل خش هاتها. ده لو بقى. باي باي. غور. ميكروباس. مين قال انك هتتسجن؟ حضرتك مقدم خطابات ضمان مزورة وواخد قروض ضخمة بضمان أملاك مش بتاعتك. الاوراق اللي عندك دي كلها سليمه، ثم انتوا بتقدموا لي تسهيلات مش اكتر. اللي بيشتغل في البيزنس لازم يكون مجازف، لازم يكون عنده طموح. مش على حساب فلوس الناس يا سالم بيه. ويا ترى رؤسائك في البنك موافقين على الكلام اللي بتقوله؟ الضمير مش محتاج لموافقة الرؤساء يا سالم بيه. اوعدك انك مش هتطول كتير. الحوار انتهى وقدامك مهلة شهر عشان ترجع كل الفلوس اللي خدتها من البنك، وإلا بشرفي هقدم كل الأوراق المزورة اللي عندي للنائب العام وهو اللي هيتصرف معاها. برضه مصمم على ان الاوراق مزوره. تاكد انك هتتحاسب على كل كلمه قلتها انت واللي مشغلينك. ظهر نسيت انا مين؟ انا سالم ناجي. فاهم يعني ايه سالم ناجي؟ قوموا يا باشا. لا انا مش هشتري، انا عايز شغل. عاوز شغل؟ مشي ولا مقلي؟ امشي يلا. لو سمحت ماليش شغل عند حضرتك. امشي يلا بره بره. انت في الفاكهه ولا في الخضار؟ ايوه في الفاكهه. ما تفهمش في الخضار انت ولا في الفاكهه؟ اقول لك قول لي. اعدي لك الرمان. الرمان بتعدي الرمان بقى. بالنسبه للشغل انا اصل يعني الو في شغلانه ابا ناكل منها عيش. الله يحنن عليك يا ابني، الله يحنن عليك. اللي هيسأل على شغل هضربه بالنار. ممكن سؤال يا عم الشيخ؟ اتفضل يا بني. هو الشغل بقى حرام؟ لا حول ولا قوة إلا بالله. مفيش شغل. يعني أنا أعمل إيه دلوقتي؟ لا نافع في حب ولا في جواز ولا في شغل ولا في دنيا، يعني أنط وأخلص؟ أموت كافر يا رب، استغفر الله العظيم أنا زهقت. مالك يا ابني؟ تعالى مالك؟ لا أبدا حاجة، مفيش حاجة، مخنوق شوية من الدنيا فقلت أخلص وأنط. حرام عليك تنتحر، تروح جهنم. وبعدين انت شاب لسه صغير والدنيا قدامك مفتحه. ايه اللي يخليك تيأس؟ ايه اللي خلاني ايأس؟ مفيش سلامتك، شويه حاجات تحصل من دول بتعكن على الواحد. زي ايه؟ قول. انا زي ابوك، فضفض. يا سيدي مفيش حاجات تافهه، اقربها يا سيدي المحافظه عايزه تردم البسين بتاع الشاليه بتاعي اللي في مارينا، وانا بحب البسين ده قوي يا حاج. ايه؟ واللي بيعكنن عليا كل يوم يا عم الحاج. انا عندي حضرتك 3 عربيات، بي ام وسي ام وجاجور. ايه؟ جاجور عربيه جديده فخمه جدا وغاليه جدا. كل ما اجي البس وانزل مع اصحابي اقعد اختار هركب دي ولا دي ولا دي، اتخنق اطلع انام، ما بتفسحش. دي دنيا قاعد فيها. انت عندك ده كله؟ اه. انت عندك ده كله؟ اه. رحاب انا عارف ان انت لسه زعلانه. اللي حصل ده لا بايدك ولا بايدي. انت عارفه لما يعني من البدايه اول حاجه. كفايه اللي وجعت دماغي. ايه يابا في ايه؟ ما انا لازم افضفض معاك، البت وحشاني. يعني مثلا لو رحت وكلمتها وبتاع هتسمعني ولا هتقفل الباب في وشي؟ لو بتحبها بجد روح قابلها، ولو قابلتك يبقى تعالى تف على وشي. مساء الخير يا طنط، رحاب موجوده؟ عند اختها. اتفضل اشرب حاجه يا طه. حنينه قوي، مصر اشرب حاجه بس انا مستعجل. عاشقة وغلبانة والنبي عاشقة ومسكينة والنبي
سلام عليك يا ابو رحاب يا جامد، عامل لي فيها جو رومانسيات واب مودرن وجايب لي شلاتي وجايبني لحد ستانلي. استنى انت عليا شويه. انت بتحب الواد طه ده ولا ايه؟ والله ما عارفه يا ابو رحاب اذا كنت بحبه ولا بيصعب عليا، بس هو غلبان قوي. ما تعملش بنت تجدعنا وتشغله معاك في البنك. اشغله ايه في البنك بس يا بنتي؟ ايه اللي تشغله ايه؟ مدير، رئيس قسم، ان شاء الله حتى شغال مستثمر. والله انت بنت حلال. الواد الساعة اللي عندنا مشي، ايه رايك لو يجي يشتغل عندنا؟ انا جيت. كل واحد يخلي باله من فلوسه يا جدعان، ان الشالين بره واقفه بتطالب بحقوقها. الوديعه دي رايحه فين يا جدعان؟ حد يسيب وديعه في البنك ماشيه لوحدها؟ حبيبي ابو نشرب صباح القشطه. شاي. صباح الخير يا مدام هناء. صباح الخير يا خد يا طه. ابني تعالى هنا. ايه؟ انت بتبيع شاي في قطر، انت بنك محترم. لا اسمع ما اقول لك، ما بحبش حد يتدخل في شغلي، انا مش لاقي شغل صحيح بس عندي كرامه. بس تصدق المدير الجديد بتاعنا طلع شريف فعلا؟ او عبيط محدش عارف. في حد يحارب سالم ناجي؟ ده مجنون. وليه ما يكونش مسنود من رجال اعمال تانيين؟ طب كان اسهل باع لهم المستندات اللي معاه او سرب لهم نسخ منهم. ده حتى في ناس كتير قوي نفسهم يدفعوا ملايين او يقتلوا 100 قتيل عشان يجيبوا الورق. يبقى عشان كده مدير البنك نقل الورق من مقر البنك وشاله في بيته، اكيد عشان يأمن نفسه. الله يخرب بيت سالم ناجي وبيت سيرته. لسه رشا. نعم. مفيش. الواد اللي بيجيلك بالعربيه الحمراء كل يوم واقف مستنيكي تحت، ما هو عمال يشاور. اقول له ايه؟ قدامها ساعه. طب ورحاب، نبي الواد اللي واقف بالعربيه الحمراء اللي بيجي لانسه رشا قول له قدامها ساعه بس. قول له ساعه. تأمري بحاجه؟ قهوه شاي حاجه؟ الله يبارك لك. يا طه ترنجات القلاجه دي. ايه عجبك؟ ده من التوحيد والنور بتاع دبي في الكويت. انت اخبارك ايه؟ انا كويسه، المهم انت عامل ايه في شغل البنك؟ والله الحمد لله، عملوا لي 170 جنيه في الشهر. حاسس ان انا هبتدي احقق كل اللي في دماغي. ايه اللي في دماغك؟ مفيش حاجه خالص، بس حاسس ان انا ان شاء الله هستقر. بقول لك ايه، انا شايف ان آن الاوان ان العيلتين ياخدوا ميعاد يتعرفوا على بعض. تاني يا طه؟ ده ناقص يخضوا بعض. شايف ياض البودي بيلدن؟ بودي بيلدن؟ ده انا كنت فاكره مصري زينا. شايف جسمه بيلمع ازاي؟ هو ايه عنده تانية ولا ايه؟ حاطين مرهم؟ ده زيت ياض، مش فاهمك انت زيت. بس انا شايف جو الزيت ده بيستهويكي. مستهويكي ولا ايه؟ محبش البوس في الهوا. انا نفسي والله بس عشان البودي بيلدينج. فرحانه بشويه عيال دهنين نفسهم زيت. اذا كان على الزيت خير ربنا كتير. المهم مش الزيت يا رحاب، المهم الرجاله اللي بتدين. يا ام طه الكلام ده ما ينفعش، انا هتشغل الهدوم دي اهلي مرتين ماشي مواضيع. اصل انا عايزاكي تخسي، التخن ده مش كويس عشانك. بقول لك ايه يا وليه انت، احنا في التخن والخسسان ولا في الهدوم اللي انت بوظتيها؟ خلي ابنك العجل ده ما يعليش صوته عليا، انا مستحملاه بس عشان في بيتي. فرا ايه يا وليه يا رشانه انت، ده احنا لو قعدنا عليكي هنسفلتك. يا في حاجه يا اما؟ العيال دي غلطوا فيا. الواد ده معاهم؟ الواد ده ضربني. ولو انا دخلت هيضربني. الناس في بيتنا يا ام عيب، شكلك غلطانه. يا واد اتنحرر يا واد، بقول لك العيال دي غلطوا فيا. سامحني. استاذ سامي الشاب حليب جاهز لو عايز قول لي. لحظة واحدة يا أخ، أنت بتشتغل هنا إيه؟ أنا نائب المدير، أؤمر. أنا مستعجل. طب يا عم أؤمر، سحب ولا إيداع ولا إيه؟ إيداع 20000 جنيه. كم؟ 20000 جنيه. وطي صوتك. تعال وسع يا أخ، وسع. اوعى يا ست أنت. سامي باشا، الباشا هيودع 20000 جنيه. ايه التهريج ده؟ يعني ايه دخلوه قبلنا؟ مش في طابور؟ وطي صوتك، انت عارف ده هيودع كام؟ 20000 جنيه. انا هودع مليون جنيه. بره. اتفضل يا باشا. اتفضل يا باشا. ايه اللي بتعمله ده؟ هتودينا في داهيه. لا ده شغلي، 100 مرة اقول لك ما تتدخلش في شغلي.
والله في 2 شاي عليكي. ما حدش يتحرك من مكانه، كله ينام على الارض. هات الورق بسرعه وهات اي فلوس تلاقيها. لا باكلش، بس ممكن الم فلوسي عشان انتوا هتمشوا مش هتقول حد. انا بعد اذنك. اخرس. ايه البلوه اللي احنا فيها دي؟ وطي صوتك لا يعرفوا ان انت معاك مليون جنيه. هات الشنطه اللي معاها دي. الله يخرب بيتك، دي فلوس الشركه. وعملت تتنك قوي، هي مش فلوسك تنيل. فلت انت بال20,000. ما تحافظ على فلوسك بقى. لقيت الورق ملوش اي اثر. في ناس مستعده تدفع ملايين وياخدوا الورق اللي يخص سالم ناجي. كوتش تعالى تعالى. عايز ايه؟ تعالى حاجه لمصلحتك، ما تضيعش وقت. يلا بص يا ادم انت تحت. بقول لك ايه، اعمل لك قرفه بالحليب وتخلعني من الليل دي. هنظر بلاش حليب ساده، ايه رايك؟ وانا مش عايز اسيح. الورق بتاع سالم ناجي انا عارف طريقه. تعالى معايا. هات البت دي ودي كمان ودي كمان. كله سالم نفسه المكان محاصر. ما حدش يضرب نار، معانا رهان هنموتهم. اتحرك. يلا اسمع انت. اجري. ايه العربيه الحلوه دي؟ ارفع ده. هات المفاتيح وانا بسوق. انا اسوق. يلا اركب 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 انت يا عم. اركب احنا اهل. يلا يلا قشطه. هات المفاتيح هات المفاتيح. دخلنا غابة. دي عايزة هليكوبتر هليكوبتر. بحري يا بحري. خلي بالك خلي بالك. عربية البوليس اتقلبت. مبروك علينا الإعدام يا رجالة، مبروك علينا الإعدام. تفتكروا الواد ده عارف مكان الورق ولا بيشتغلنا؟ لا يا راجل بيشتغلنا. خلصوا عليه. لا لا خدوا عمري بس سيبوا حياتي يا باشا. انا شاب والمستقبل كبير. انتوا حكايتكم ايه؟ مش عايزين فلوس؟ فلوس. انا اتخطفت مرتين، مره اتدفع فيها 1,000,000 ومره 700,000. ليه؟ ابو تريكه؟ لا يا عم مش ابو تريكه. ايه الحمار ده؟ جايبينه منين؟ ابو تريكه ايه؟ مش شاب واهلي بيحبوني ومعاهم فلوس كتير. جربوا اهلي جربوا اهلي. اهلي؟ الو. ايوه ماما. يا ماما ارجوكي حاولوا تنقذوني. انت مش متخيله بيعملوا معايا ايه؟ بيطفوا السجاير تحت باطي وحياة تيتا. ايوه وبيتفوا في ودني يا ماما كلهم. والنبي يا ماما الحقيني، دي عصابه قاسيه موت.
هتدفعوا ولا نخلص عليه؟ عايزين 400,000 جنيه. يا باشا لو طلبتوا فيه 400 جنيه مش دافعين. لا مش استخسار، نتانة. ايه رايكم نموت الواد ده؟ انا موافقه. قشطه، موتوني. بس تعالى بقى يا حبيبي وريني مين هيجيب لك الورق اللي انت بتدور عليه. مفيش حد في مصر عارف طريق الورق ده الا العبد لله. اولا الواد ده هو اللي افتعل المشكله اللي قالها تفرد الامن. ثانيا هو اللي نبه العصابه ل1,000,000 جنيه. ثالثا وده الاهم انه رسم على بنت ابوها شغال مدير امن البنك، وابوها ده اللي ساعده وعينه ساعي في البنك، وده كان قبل عمليه الاقتحام ب48 ساعه. ده واد عاطل بقاله سنتين وبقى مجرم. امال لو كان عاطل بقاله 3 سنين كان عمل ايه؟ في اجتماع مجلس بعد نص ساعه حضرتك يا فندم. عارف. ما قلتليش. عرفتوا منين ان الاوراق عند مدير البنك في بيته؟ رجالتك شايفين شغلهم يا باشا. في ولد بيشتغل في البنك ساعي، والولد ده تحت ايدينا. البلد كلها بقت عارفه حكايه الولد ده. انا عايزكم تتحفظوا عليه وتخفوه لحد ما يوصلنا الورق، وبعد كده نسلمه. وربنا يا جماعه انتوا بقيتوا عندي اعز من اخواتي. انا لو ليا اخوات زيكم استعر منهم بكره الصبح. بكره. اتفضل. ده مش لا خوخ. طب ما اديتنيش موز ليه؟ نازله من البوكس دلوقتي وفاهمه لعلمك. صباح الخير يا باشا. لوحدك ولا سهره؟ انت حبيبنا يا طه. الله يبارك لك، الله يبارك لك. عارف لو الورق ما طلعش في شقه مدير البنك انا هعمل فيك ايه؟ يا جدع انت عيب. ما يطلعش ازاي وانا عيل صغير؟ بقول لك في شقه مدير البنك. الورق كله في شقه مدير البنك. لو دخلت شقه مدير البنك هتلاقي الورق. يا باشا انا ليه هدف. انا نفسي ومن عيني اطهر البلد من امثال سالم بيه. دول فاسدينها قوي يا باشا. انت عارفه انت لو رحت الشقه بتاعت مدير البنك هتلاقي الورق. تعالى هنا رايح فين؟ بوصف لها الشقه. مش هتروح معانا تجيب الورق ولا انت هتقعدي واحنا نجيب الورق؟ الورق هيولع. انتوا مبسوطين كده على طول كل يوم كده نسوان وبتاع؟ قشطه. هو ده مدير البنك؟ الى حد ما. ودي مراته؟ ميبي يس ميبي نو. مش عايز ولا نفس. محدش يفتح بقه. يلا. انت بتستهبل؟ ايه في ايه؟ غطي وشك. نسيت. سباعي. في ايه؟ هو ده شارع عمر بن الخطاب؟ ايوه هو. بس ليه واد حبيبي قوي اسمه زكريا كان معايا ايام المعهد، ساكن في عماره شبه دي. اوعى تكون دي عماره 59. هي 59 بس وطي صوتك. يا زكريا! وحشني. استنى اقف. حد شاف الشغل النضيف ده قبل كده؟ والله. يا نهار اسود. وربنا يضربك بالرصاص ده. انا يطلع لي ده. سباعي. عفارم عليك يا طه. سباعي. في ايه؟ انت وعدتني ان انا اللي هسوق صح؟ اتفضل. تعرف تسوق؟ لو السؤال ده اتكرر هفجر ده في دماغك. دورها لي. اطلع قدام. يا عم انا رخصتي على ورا. متهيألي في صوت خبطه يا جماعه. اطلع بسرعه.
يا نهار اسود، هو في ايه؟ ده باين النهارده عيد الشرطه. انت رايح فين يا اخينا؟ لا وربنا كنا بندور على الحته نركنوا فيها صباح القسا. لا هنا الشرطه بس. ما واضح ما شاء الله، ربنا يخلي الشرطه. ما انت عارف الغريب دايما اعمى، حتى لو مش غريب عادي يعني. الحلو منين؟ من دمنهور. طب يا عم احنا صعايده زي بعضينا. صح. قول لي اخرج منين وحياة ابوك؟ معاك شمال في يمين. شمال في ايه؟ في يمين. لحد ما تلاقي عماره. لا لا غزال يا غزال. يا باشا. ده بنت عسل. الله يكرمك ده بنت عسل. انت اللي عسل. شمال في ايه؟ في يمين يا باشا. يا غزال يا غزال. الواد ده فجر ومش لازم يتسكت عليه. تفتكر يا فندم هو اللي ورا كل ده؟ واضح انه مدرب تدريب على اعلى مستوى. الواد ده لازم يتقبض عليه في اقرب وقت. مساء الفل يا معلم طه. صباح الجمال، ماليش فيه، ده كفايه الريحه، ده انا شايفكم كلكم قرع. ولا انتوا قرع ولا ايه؟ بس شربته كتير، اتمتعت. فين؟ شربته 30 سنه، كنت مسجون في رواندا. نص المده الاولاني قعدت اشرب والنص التاني بيحاولوا يفوقوني. فقت خرجت. وانت ايه اللي دخلك السجن اصلا؟ لا كانت مشكله كبيره هناك، دي قلبت اوروبا. انا كنت شغال مع ولا اسكندراني من هنا اسمه ريكو، كنا بنجيب سلاح من التشيك على رواندا، من التشيك على رواندا، من التشيك على رواندا، وهو قاعد في التشيك ومتجوز التشيكيه هناك. هو رواندا والتشيك قريبين من بعض قوي كده؟ يا جدع انت ايه، مفيش جغرافيا ولا ايه؟ رواندا وتشيك كده في سلك شائك بينهم والله. انت عارف سموها تشيك ليه؟ لا. الروانديين هما بيعدوا، كل ما يجي يعدوا يروح قميص الواحد منهم في البسيل كده، فسموها تشيك. فاهمني؟ بدل رايح فين بيفهم، يقول له تشيك يعرف ولا جدعان التشيك قوي ولا رجوله. يوم ما خرجت من السجن احتفل بيا احتفال ايه مش قادر اقول لك. جه من التشيك هو ومراته التشيكيه، وجاب بنته التشيكيه، وابنه الصغير تشيكي، وشواشي تشيكيين وقفوا لي على باب السجن. انا خرجت تشيكي تشيكي مرزوقه تعالي جنبي. وعلى كده بقى انت بتتكلم رواندي كويس؟ انت عبيط ولا ايه؟ ما انا بقالي بالساعه بتكلم رواندي، وانت فاكر ده مصري؟ مفيش اي واجب شاي يا جدعان، اي حاجه نمشي الدنيا. اعمل له كنكه وظبطها له. كنكه ايه لا مؤاخذه؟ بن. بن بتاعنا ده. فوت مغليه. الله يخليك. عيني بس كده. ما شاء الله. تسلم اتفضل. ايده، تسلم ايده. انا قلقان من الجدع اللي مطلع رجليه مكان دراعاته ده. لا انا قلقان والله. والله قلقان. ده معانا؟ لا ده معانا؟ لا، واحد رواندي حرامي صاحبنا كان بيعمل معانا عمليه كده وخلص. يا جدع رواندي وسايبني؟ يلا. من رواندا تشيك ولا من رواندا جوه؟ لا رواندا جوه. ما اعرفهمش انا بتوع جوه. لا انا كل شلتي من رواندا تشيك. رواندا تشيك. انت قلت له العيار على الاخر. انت بايظ. محدش شاب بقه يا جدعان. بس كان عايز يشرب قهوه. لقيته. هو البن ده مصري؟ لا رواندي. رواندي ولا رواندي تشيك؟ رواندي تشيك. لا ده كده 100 فل يا جدعان، كفايه والنبي. ده انا ابتديت اشوف حيوانات. ده كان في حيوان شبك بالظبط. والله كل شويه يقول لي على فكره يا طه، ايه ليك مكافاه كبيره قوي من سالم بيه ناجي. حلاوه الورق اللي انت رجعته له. سالم بيه مين؟ سالم بيه ناجي. هو الورق اللي انا اديته لكم دوت كان في صالح فايز بيه ناجي بتاعكم ده؟ كان في صالحي صح؟ وانا اللي عملت فيها بقى برم، وجبت الورق وقلت بقى هنسفه رمز من رموز الفساد، لازم نقضي عليه صح؟ عملت فيها بقى الواد بلادي يا ولاد الجنيه. الواد ده يتربط. هودي الورق لسالم بيه وهو يقول لنا نعمل فيه ايه. اربطوه حصلوني. يا اللي بره يا جدعان، يا اللي بره. ايه ده؟
في ايه؟ مين اللي عمل فيك كده؟ سباعة بدم خفيف، لعبنا الشايب حكموا عليا يربطوني، فك يا شيخه بلاش تقول دم. معلش. بقول لك ايه؟ هو انت متجوزه سباعي ولا بتستهبلوا في الفيلا؟ لا بنستهبل في الفيلا دي. واضح. عارف انك قصير بس دمك خفيف؟ لا كده هتخرج كفايه سؤال. سمعت ان القصيرين جامدين قوي. وانا كمان بسمع زيك بالظبط. تعالى بس اقول لك حاجه. الله اديني الحقنه بسرعه ارجوك محتاجك جرعه. هاديني الحقنه بسرعه ارجوك محتاجك جرعه. هاديني الحقنه بسرعه ارجوك محتاجك جرعه. هي دي الجدعانه يا جدعان؟ بتسلموني؟ المديريه عامله مكافاه 5000 جنيه للي يسلمك. يا جماعه اللي في المكان في صوت تكتكه غريب، لا يكون في متفجرين هنا. لا ما تخافش يا حبيبي، دي ولاعه. صباح الخير يا باشا. هو حضرتك معكش سجاير؟ معايا. طب ما تولع احسن، العبد الله خرمان قوي. لا اصل انا ما بشربش سجاير. انت بتشرب؟ ولا بطيء ريحتها يا باشا، ولا اقعد في قاعده فيها شرب سجاير. مخدرات؟ مخدرات اقعد بس برضه ما اشربهاش يا باشا. لا عسل. الله يخليك. وايه بقى الشياكه دي كلها؟ الله يخليك يا باشا. بص على نفسك كده في المرايه، ايه الحلاوه دي؟ انت بتعمل فيديو كليب يلا؟ لا يا باشا ده لزوم الاجرام، مش معقول ابقى مجرم والبس انسيال ستالستين. اجرام؟ لا يعني انت بتعترف ان انت مجرم؟ لا يا باشا ده انا بروش مع حضرتك، يعني انا ما اعرفش اساسا حضرتك مين. امال بيقولوا عليك ان انت متخصص تشكيل عصابات دوليه. يا باشا انا راجل ليا كلمتي في السوق وليا فلوس، ممكن يبقى ليا اعدائي يقولوا عليا اي حاجه. اول عصابه شكلتها كانت سنه كام؟ والله يا باشا مش فاكر، ده كلام قديم، بس تقريبا اول عصابه شكلتها يا تانية اعدادي يا تالتة اعدادي، في الرينج ده. تانية اعدادي يا ابن اللعيبه، ده انت عفريت. كانت عصابه ايه يا طه؟ كنا بنخطف بنات من ثانوي. بنات؟ كنتوا بتعملوا فيهم ايه؟ بنرجعهم اعدادي. قوم اقف يلا. انت وافراد عصابتك بتتقابلوا فين؟ عمرنا ما اتقابلنا يا باشا، عمرنا ما اتجمعنا ولا نعرف بعض والله العظيم، عشان كده في اشتباكات كتير، بنموت بعض عشان ما نعرفش بعض. امال بتوصلوا لبعض ازاي يلا؟ SMS. مصادر تمويلك ايه؟ مفيش تمويل ومعناش فلوس، احنا تافه يا باشا، انت ليه مصدقني؟ ولا ما تجننيش. وربنا ما اعرف حاجه عن الموضوع ده اصلا. الواد ده شكله هيقرفنا على ما يعترف. انا رايي تحطوه على جهاز كشف الكذب. طيب نبعت نجيب الخبر يا فندم. نفذ. أعزائي المشاهدين، لقد وصل إلى علمنا أنه قد تم القبض على إلقاء الزعيم العصابي الفظيع الذي خوف البلاد في الشهور الماضية، وهذا هو الذي دلنا على الباقيين. نتعرف بيك؟ قبل ما اقول اي حاجه عايز اعرف صوت العرس ده جاي منين؟ ده صوتي أنا. اهلا. ما تورينا وشك يا طه، ده أنت حتى شكلك very cute. الله يكرمك يا ابو علي. أستاذ طه، أنا جات لي إيميلات كتير من معجبينك عايزين يعرفوا طه الإنسان مش طه المجرم. جالي كام ايميل؟ 3. انا بقول ال3 ايميلات دول اللي انا بحترمهم وبحبهم، ان طه الانسان جزء لا يتجزأ من طه المجرم. واستغلالا لهذا اللقاء الشيق، نصيحة لكل الأطفال والشباب الصغيرين نفسهم يبقوا مجرمين، تقول لهم إيه نصيحة؟ انا ما بنصحش حد، انا عايز اقول لهم كلمه واحده بس، الاجرام موهبه. بص موهبه، الاجرام موهبه حقيقيه، واهم حاجه رضا الام والخص. الخص يا جماعه مهدور حقه على السفره المصريه تماما. ولا يهمك يا بابا، بكره تفرج. هو الشباب الصغير لاقي شغل لما انا هلاقي شغل؟ يا اخويا ما تعملش في نفسك كده، صحتك بالدنيا، ده احنا عايزينك. كله من اللي اسمه طه. لو بس اشوفه. الله يلعن ابو اليوم اللي شفتك فيه يا طه، تجرسني وترفد ابويا في يوم واحد. بس هو طيب. It's a perfect machine and now he will tell us the truth. لا سوري معلش، انا عايز السفير المصري او اي حد من مجمع التحرير يبقى معايا، انا مش عارف بكلم مين. اخرس يا روح امك. ايوه كده، صباح الفل يا باشا، انا اتهزق من ابن بلدي، اي حد تاني لا. وعلى راي المثل تكفي القدر على فمها والغرب يطردونا. انت هتقلبها زي روح امك ولا ايه؟ لا يا باشا لا، انا بوضح وجهه نظري بس يا باشا، ولو سمحت نتكلم لغه عربيه. مستر طه لا تكذب، فإجابتك الحقيقية سوف تظهر على هذه الشاشة. يعني بتشك فيا وبتصدق الشاشه؟ ما تتحرق الشاشه. ما هو عملك مستر طه؟ حضرتك انا خريج معهد كمبيوتر 2 سنين، بس ما اشتغلش بالمعهد، خدت شهاده من المعهد واشتغلت حاجه غير المعهد. ماذا يدور الآن في رأسك مستر طه؟ ما هو انطباعك على الشباب المصري مستر طه؟ 100 100،
وشباب سعيده جدا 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 جدا. لو مشيت حضرتك في الشارع بص في وش الشباب هتلاقيها سعيده وفرحانه جدا. وما الذي يجعلهم سعداء؟ ولماذا لم يكونوا سعداء يا فندم؟ والحكومه وراهم في كل شيء. بصراحه الحكومه مش مخليهم عايزين حاجه الشباب، بدليل ان مفيش ولا شاب عاطل، كله شغال، كله شغال يا باشا، وبيصرف وبيلبس وبرفانات، والحياه زبادي في الخلاط. سلام عليكم يا اختي. نعم، جايين بايديكوا فاضيه ولا البوكس جاي وراكم؟ ورايا يا بنت يا زعرمانه انت هتاخدينا في دوكه ولا قطم خيار هنا؟ مفيش اتفضلوا تعالوا اشربوا شاي، ده احنا جايين لكم على لحم بطننا يا اخوانا. بقول لك ايه يا حلوه انت، خدي جوزك كده هوسم فاسون وتمشوا تحت الكوبري عشان النطره. خلاص جاتك نيله، احنا بس جايبين لك جواب من طه، خدي. شوفي المعفنه. معلش دول عالم بيئه. يا عيني يا ابني، يلا حظك في الدنيا قليل زي امك وابوك. يا مطهر ورقي شويه. ابن الحيله يا اخويا، وعايزاه يبقى احسن واحد في الدنيا وعنده كل حاجه. هو يعني يا مطهر ما هو ابني زي ما هو ابنك. منكسر وتعبان والدنيا مقفله معاه. ابنك راجل يا مطهر. عارفه انه راجل، بس مش عارفه ليه قلبي مقبوض ومتشحتف عليه. عيني يا بطني بتتقطع، هموت. مالك يالا؟ اخلص يالا. الحقيني يا امه، هموت. هو هنا. اخلص يالا. بسرعة! ما تخلص يالا! خبط عليه! افتحوا الباب! اوعى يالا! هاي افتحوا الباب! قوم يلا طه، قوم يلا طه، انت هتسوق فيها. قوم، انت مت بجد ولا ايه؟ ايه رايك يا باشا؟ عملت كل اللي قلت لي عليه، بس الفيوزه اللي انت حطيتها لي دي عورتني في صدري. بص
شفت السجن كله افتكر ان انا مت. المهم دلوقتي مفيش وقت، انت لازم تهرب. ركز معايا، سالم هيحاول يوصل لك، ما تقلقش انا هعرف امسكه. طه انا بخاطر بمستقبلي عشان صدقتك، ابوس ايدك يا طه ما تغزنيش. ما تقلقش يا باشا، انت رجوله، بس انا بيني وبينك لو مكانك هفكر 10 مرات. المهم دلوقتي عايزك تتنكر بشكل بحيث ان امك نفسها لو شافتك ما تعرفكش، فاهمني؟ وجب. يلا شوف اي حاجه اضربني بيها واجري انت نط من العربيه. اضربك يا باشا ايه؟ اضربني سيف يد، اضربني باي حاجه بسرعه عشان يصدقوا. يلا سيف يدي ايه واحنا هربانين من المدرسه؟ بتعمل ايه يا طه؟ استنى بقى. يا ابن اللعيبه. ايه يا طه اللي بتعمله ده يا طه؟ طه؟ What the meaning of طه؟ Spelling! طه. I'm not طه. Don't tell me طه again. You understand? I'm Baki Bakilio Strono Bruno Ragab. You understand? لا طه، ولما تحب تعمل اسود ما تخشش على واحد اسود. I don't tell me طه again. You understand or no? طه. Biki. طه. Biki. طه. Biki. طه. Biki. طه. Biki. طه. طه. Biki. طه. Hello Africa. Tell me how we doing. Yeah. طه انت فين يا موكوس؟ يا جدعان ومش باين ان انا متنيل متنكر. بقول لك يا امه، ايه؟ في حد غريب هنا؟ ابوك. مش مشكله ابويا، مباحث مخابرات، الناس اللي بتدور على بعض طول النهار دي. لا مفيش. ابوس ايدك يا امه، انا جاي في مهمه قوميه، مش عايز اي مخلوق يعرف ان انا هنا. ما تخافش، ولا النمله هتعرف اي حاجه. اوكي. ابنك وش اجرام 100 مره مش 99 يعني قتالين قتله المقتولين لا وشومه على شومه وابني مجنن الحكومه. مع السلام. ياما فضحتيني، هو ده اللي محدش هيعرف حاجه؟ يا ابني خلي الناس تفرح بيك، دول ما صدقوا ان ابن حتتهم مدوخ الحكومه. انت بقيت مجرم كبير يا طه، وكل الاعلان بيتكلم عنك. يعني انت شايفه كده ياما؟ حقك يا طه. يا حلاوي. يا سهير يا زكي، ايه ياما اللي انت عاملاه ده؟ بقول لك استوريني تويني تفضحيني. هتويك فوق السطوح. اما انا عايز اقول لك على سر، بس والنبي يبقى سر بيني وبينك. ابنك في مهمه رسميه ياما. ايوه بيشتغل مع الحكومه والبلد عارفه كله تمام. حافظي عليا بقى ما تقوليش لاي حد. ها ماشي. انا هطلع دلوقتي، عايزك تصحيني 6 الصبح بالظبط. ليه؟ عشان افطر. الولد ده لازم نوصل له في اقرب وقت. عاد المؤتمر قرب، مش عايزين اي شوشره. الو حبيبي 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 يا باشا، يا سيف باشا يا حلو يا اسد الداخليه يا جامد والله حبيبي. بقول لك يا باشا دلوقتي مفيش حد من الجماعه عرف طريقي، هتصرف ازاي؟ ايه؟ حلاوتي يا باشا، وربنا ده كله عشان مصر. طبعا مصر، بس انا باشا كان ليا طلب عند مصر، انا شخصيا استمناه يعني، وربنا استمناه من كل قلبي. هو انا باشا ممكن بعد العمليه ما تخلص اخد العده اللي في ايدي دي، وربنا يا باشا بص ساعتك تعمل كده النور يختفي، تفتح كده النور ينور تاني، وتتكلم براحتك، فاتح قافل براحتك. والنبي يا باشا بعد باشا
الو، هو قفل السكه في خلقتي ولا ايه؟ اي حركه مش هعمل اي حاجه. رحاب، ايه القوام الممشوق ده؟ التايه دخلت عليا وحشاني. انا وحشاك يا سافل يا واطي يا الماما يا رمك. اوعى، لا اسمع اللي بقول لك عليه. طه بتاع زمان خلاص نسيه، سافر. طه دلوقتي بيتعامل ومخططات وناس ولاسلكي وجو، فاهمه ولا لا؟ طبعا مكتفني، ما انت مجرم وتعمل اي حاجه. ابن مين يا سعاده الباشا؟ انا ما بخلفش. انت هتستهبلي يا وليه؟ امال مين ده؟ ده مش ابني، ده احنا لقيناه على باب المعبد اليهودي. شكلك كده عايزانا نعمل معاكي زي ما عملنا مع جوزك. جوزي مين؟ هو انا برضه اتجوز الراجل المعفن ده؟ دول خاطفيني من 20 سنه. فين طه؟ طه مين؟ طه ابني مستخبي فوق في السطوح. قرابت، انت مصدقتي ولا ايه يا هبله انت؟ على فكره انت ممكن تاخد جسمي، لكن مش ممكن هتقدر تاخد قلبي. لا مالك يا بنت، انت بتروحي شقه مفروشه؟ انت انحرفتي ولا ايه يا رحاب؟ الجماعه دول هيسالوا عليا دلوقتي، قولوا لهم طه نايم عشان عنده شغل بكره الصبح. انا فرحان والله فرحان. مش انا مخطوب بس فرحان، وبشكر العصابه انها خطفتك معايا وربطتنا ولزقتنا ببعض كده. يا سلام لو كانوا بقى ربطونا وش في وش. يا نهار بوس. بس انت كهربا يا بعيد، وكمان ليك عين تفكر وتتخيل وتسرح. مش انت السبب في البلوه اللي احنا فيها دي؟ كنت بقى اما نشوف هيجرالنا طب انا اعمل ايه دلوقتي؟ ايه الفرفشه والانبساط ده يا مزه؟ شيل ايدك يا حيوان. طه ايه القسوه دي؟ الحقني يا طه. لا عينك كمل اتنحرر. بقول لك لا، انسى. مش احنا اللي النسوان بتاعتنا تروح قدام عينينا، من ورانا ماشي يبقى لينا عذرنا، لكن قدام عينينا لا. فاهم؟ لا فرتكت دماغي الله يخرب بيتك. اوعى تكون فاكرنا مش الشباب اللي بيجي اللي بيروح ويجي ياكل بيتزا. اصحى، ده احنا امتى الفئه في المجتمع. وطي يا بنت. طه بقولك وطي يا ولد. رحابتي مش هتقولي لي بحبك يا رحاب؟ على فكرة أنا مبسوط قوي إن آخر وش هتشوفوه في الدنيا هو وشي. سلم نفسك، محدش يتحرك. لعلمك سيف باشا ده حبيبي، هشوف بيعمل ايه عشان خاطري. اخ من اول ما شفته قلت ده اخويا الكبير والله. لو قربتوا هطير دماغهم. طب اختار حد له قيمه نخاف عليه. لعلمك سيف باشا ده اول ما شفته كرهت كره العمى. هو يعني خايف عليك؟ اخويك لو قربتوا هنفجر المكان. بلاش تفجر والنبي، عندي صداع هيموتني. اخ غمضي هيفجروا المكان. غمضي هيفجرونا. انا قلت هنفجر المكان. 2 4 6 2 4 6 مع تحيات الحاج عبده للإنتاج الفني. الموضوع ده لازم يتقفل. يا فندم ده رجل اعمال زيه زي غيره، يعني مش اكبر من القانون. انت جاي تزايد عليا وتديني محاضرات؟ يا حضرة الضابط، اللي انت عايز تمسكه ده راجل من اكبر رجال الاعمال في البلد، راجل عنده حصانه، يعني اي ضربه ليه تبقى ضربه لاقتصاد البلد. وبعدين عايز تمسكه بايه؟ بشهاده شويه بلطجيه هينكرها ويقول ماليش دعوه باللي شغالين معايا؟ هتبقى قضيتك في شنك ومنظرنا يطلع زي الزفت. عملت ايه يا باشا؟ هي في الموضوع ده طه. يعني ايه يا باشا الموضوع ده اتقفل؟ يعني زي ما سمعت كده بالظبط، الموضوع ده اتقفل يا طه، ما تفتحوش تاني. يا باشا الراجل ده فضايحه زادت، لازم يتقبض عليه. قلت لك بس بقى كفايه. جرايه يالا، ما عادش فاضل غيرك انت الصايع اللي هتيجي تعرفني شغلي. لا فوق. ابويا في ايه يابا مالك؟ ابويا مال ابو عباس؟ اطمن ما تقلقش يا ابني. رحت عشان اكلم سالم بيه يسامحك ويرجعني الشغل تاني. ما هو مفيش شغل يا طه. استنيته لغايه لما جيب العربيه. رحت اكلمه افتكروني جاي عشان اموته. قلت لهم هموته بايه؟ نزلوا فيا ضرب يا طه. ايه يابا صلي على النبي يابا. هوك اتكسر يا طه، اتقطم.
ما بقتش قادر اطلع لفوق ولا عارف ارجع الزمن تاني لورا. مالك يا ابو طه؟ ايه اللي جرالك؟ اتجدعن يا اخويا. عشت طول عمري يا ابو طه نفسي حد يسمعني. كان نفسي يا ابني اكون الاب اللي تفتخر بيه، لكن مش بايدي يا طه. يا رب يا ابني حظك في الدنيا يبقى احسن من حظي. انا تعبت والله العظيم تعبت. الدنيا واسعه قوي، مش عارف ليه ضايقه عليا وعلى اللي زيي. حاسس طول الوقت انها كاتمه على صدري خانقاني، مع اني ما طلبتش منها حاجه. عمري ما حلمت اشتغل شغلانه ب 3000 جنيه في الشهر. ده انا فرحت قوي اما خدت 170 جنيه في البنك. انا عايز اوضه بس تلمني انا وانتي، ويا دوب حق الميكروباص، وب2 جنيه عيش هتبقى فل، والله هتبقى فل، بدل ما نشحطط ولا نمد ايدينا لحد. انا مره زمان حلمت صدق ان انا عمري ما حلمت. في ايه تاني يا طه؟ مالك؟ ايه اللي فيه ايه؟ هنروح ازاي؟ البحر محوطنا من كل حته، ما كان ممكن نقول الكلمتين دول في اي نصيبه تاخدك. مش انت اللي عملتني فيها عم المكتئب؟ اتفضل روحنا بقى. تزعلي يا بنت؟ انا زعل براحتي. وطي صوتك بقول لك غوري. طب احنا هنعمل ايه دلوقتي؟ يا فتاح يا عليم يا رزاق يا كريم. اسمك الفونس؟ اسمك الفونس؟ هما في البيت يقولوا لي كده. وصورة مين دي يا سي الفونس؟ صورة مين دي؟ صورة ابراهيم ابن مسامة صاحبة البيت. بس انا اول مرة اشوفك. انا اول مرة اشوفك. طب انا اول مرة اشوفك. وانت اسمك ايه؟ سيد. سيد؟ سيد. ورايح فين يا سي سيد؟ طالع مع الفونس. وانت رايح فين يا سي الفونس؟ طالع مع سيد. وانتوا رايحين فين؟ وانت سألت حد؟ ما الناس كلها دخلت. انت سألت حد؟ الطويل دخل ووصايا دخل واللي عامل جيم دخل. سألنا احنا ليه؟ هات كنيه هات كنيه. خش السيد. انت سألت حد؟ والناس كلها دخلت. سألت حد؟ ولا اديك بفوشه؟ اديك بفوشه في دماغك. يلا خلصت. ايه ده؟ بص ايه ده؟ يلا خشي. مالك في ايه يا روسي؟ خشي. لا مات شوفي ايه يا روسي. خشي. تخش فين؟ طلع مات. طلع ايه؟ طلع ستورس. انت انت كنت تحت ازاي؟ تحت فين؟ انت اطلع سلالم في سنه بتطلع. ما كانش انا تحت اضربك بفوشه. ده اخويا اللي تحت. لا انت. لا اخويا. انا انفوس. انا خليك معانا انفوس. انفونس ازاي؟ تحت كنت معاك. تحت فين؟ انت اخوك تحت. قلت لك اخويا اللي واقف تحت. طب انا ضربت اخوك بفوسه. قول له سامحني. يا عم مسامحك. انا بقول له سامحني. مسامحك ان شاء الله. قول انا سمحت انفوس سامحني. سامحت انفوس سامحت. سمحت انفوس سامحت. انت بص هناك ليه بسفلك اكلمك. لا حول عايزك يا عم الراجل. انت كلم مرة. شو شغلي؟ انت كلم مرة. انت حد بص على مراتك هي صغيرة. اقلع. لا يا عم ما ارضاهاش. انا ارضى. ايه رايك بقى؟ انا ارضاها. انت حر في نفسك. قول نبي قول انفوس سمحت انفوس. انفوس سامحت انفوس. انت طيب دمك خفيف. هو خليك معاه بقى. يا عم ما انا معاك اهو. البنت يلا ما انت تبص عليها ليه؟ خليك معاك. معاك. قول سامحتي. قول الله سامحت. والله سامحت. قول سامحت انفوس النية. سامحته بالنية. فين النية بتاعتك؟ النية بتاعتك ايه؟ عشان اديتك النية انت اديني النية. فين انفوس؟ قول سمعت انفوس. سامحت انفوس. ادي بتاعتك هتقع. خلصينا بقى يخرب بيتك. خليك انت معايا بنتي. اقلع اهرس عشان في ناس غبية مش عايزة تخلص هتودينا السجن تاني. حرامية حرامية يا علي يا علي يا علي يا ساتر. يلا رحاب بسرعة يدخلوا علينا. طب ما تثبت يا طه. يا بنت مفيش وقت هيموتونا. مش البنطلون يا طه. بنطلون ايه ودي انت دلوقتي خلصي. يلا والنبي بسرعة بسرعة. ابوس ايدك عايز اروح الحمام. حاضر يلا. الكلام ده حصل امتى؟ طب انا جاي حالا. في ايه يا اسماعيل؟
يخرب بيتك، انا ايه اللي خلاني اسمع كلامك وامشي وراك؟ تنيلي واسكتي بقى. الدنيا حر قوي ومعلي التكييف يا عم. بقول لك ايه؟ احنا شكلنا خرمنا على شبكة تكييف دولية. احنا بقينا في روسيا. يا عم انت عليت التكييف ليه؟ الدنيا بقت تلج. بقول لك احنا كده هنتخنق، لازم نقلع هدومنا. يلا. نقلع ايه؟ نقلع، هنموت. بصي لو مكسوفه ان انا اقلع قدامك مش هقلع. اقلعي انت. ده كده معلش. انت هتقلعي بجد ولا ايه؟ مفيش ربايه ابدا. بس يا عم حرام عليك، الدنيا بقت نار. خلاص شغل الشفاط. الترموستات التكييف ناقصه 3 ترموستات، صح؟ هو كده يبقى اتنفسنا يا طه؟ مين انا انفست؟ الله يخرب بيت انفلس وزينة انفلس. اخرس. طب عال خلي بالك منهم كويس. انت بقى اللي مدوخنا وراك. اه يا باشا، انا اللي مدوخكم. يا سلام. كان في نمايه حلو نفسي اقولها لك يا باشا. خير. قبلك 9 اشهر. ايدك يا خلي بالك خلي بالك خلي بالك. كتير قوي قوي قوي. انا عايز اقول لك على حاجه مهمه. مش عايز دبانه تخش، فتحوا عينيكم كويس. دلوقتي مع كلمة مستر سالم نجي. بحيي السادة الحضور وبشكركم على تشريفكم لينا. قبل ما ابدأ كلمتي في حاجة مهمة عايز اقولها. البلد دي افضلها علينا كلنا. شبابنا هو مستقبلنا. عشان كده انا هفضل وراء كل شاب وكل شابة. هدفعهم باستمرار للنجاح. هتصدى دائما للفساد. بوعدكم ان انا اكرس كل اموالي ومشروعاتي لايجاد فرص عمل جديده لشبابنا. ايه يا عم في ايه؟ اوعي في ايه؟ ده انا بحب الباشا، ده بيحارب البطاله. احبه ولا ما احبوش؟ ده انا بحب الكره العمى يا اخي. ايه كفايه بقى، خنقتونا. الولد ده حرامي، امسكوه هو واي حد معاه. انا معيش حد غير رحاب. ايه ده؟ وامي جت اللي جابك؟ انا جايه احارب الفساد. انا بحب الفساد. انت بتمد ايدك في مفاجاه مستنياك يا باشا. يلا. رايح فين يا سالم بيه؟ طه جاب لي الورق وكل حاجه تحت ايدينا يا باشا. اطلع. لحظه. معاك يا فندم. ايوه يا فندم. انت اتجننت يا ابني؟ هتفتح علينا ابواب جهنم. يعني ايه؟ يعني راجل عنده حصانه
ناحيه المطار. باشا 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 اديني ايه؟ اديني الحقنه بسرعه ارجوك محتاجه الجرعه. ها اديني الحقنه بسرعه ارجوك محتاجه الجرعه. ايوه اديني الحقنه بسرعه ارجوك محتاجه الجرعه. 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 لا ريا وسكينه ولا الخطه، انا مستر اكس جنبي قطه، انا كل القتل عارفين مكانتي انا. طه حبيب قلبي حبيب عيني، اخاف واموت منك نجيني، اسد مالي هدومك مالي عيني انا. لا ريا وسكينه ولا الخطه، انا مستر اكس جنبي قطه، انا كل القتل عارفين مكانتي انا. ولا طه حبيب قلبي حبيب عيني، اخاف واموت منك نجيني، اسد مالي هدومك مالي عيني انا. انت عارفه لو في يوم خرجت من البيت ما تنسيش تاخديني معاكي والنبي. معاكي وش اجرم مخضرم، اسفك دماء واكسر وتجرم لفوق قوي هنطتك انا كاتشك البلا. معاك وملك ايدك يا ابو طه، القفر هاخدها تلقى، الدنيا جنبك يا محلاها يلا. معاكي وش اجرم مخضرم، اسفك دماء واكسر وتجرم لفوق قوي هنطتك انا كاتشك البلا. معاك وملك ايدك يا ابو طه، القفر هاخدها تلقى، الدنيا جنبك يا محلاها يلا. لا ريا وسكينه ولا الخطه، انا مستر اكس جنبي قطه، انا كل القتل عارفين مكانتي انا. طه حبيب قلبي حبيب عيني، اخاف واموت منك نجيني، اسد مالي هدومك مالي عيني انا. لا ريا وسكينه ولا الخطه، انا مستر اكس جنبي قطه، انا كل القتل عارفين مكانتي انا. طه حبيب قلبي حبيب عيني، اخاف واموت منك نجيني، اسد مالي هدومك مالي عيني انا. انت عارفه لو في يوم خرجت من البيت ما تنسيش تاخديني معاكي والنبي.